لو انتي بترضع طبيعي، او لو انتي واحدة حامل وبتجهز للرضاعة الطبيعية، فتقريبا الفيديو ده هيكون واحد من اهم الفيديوهات اللي انتي تتفرجي عليها الفترة دي. هاي بنات، انا سارة مامي جديدة البنوتين، وفي الفيديو ده هعرفك كل حاجة ممكن تحتاجيها وتعرفيها عن البريست بامب او شفاط الثدي. طيب خلينا نعرف الاول ليه اصلا اشتري بريست بامب لو انا برضع طبيعي. هو في 4 اسباب تخلينا نشتريه ونخلينا نقول عليه واحد من اهم الاجهزة اللي محتاجاها الام المرضعة. اول سبب هو احتقان الثدي. يعني ايه؟ يعني اللبن بيكون كميته كتيره جدا، والطفل مش قادر يرضع منه بنفس الكميه الموجوده فيه. وده عاده بيحصل في اول فتره بعد الولاده، لان اللبن الام بعد ما بتولد على طول بيكون اسمه لبن الكولوسترم او السرسوب، بيكون كميته قليله قوي ومركز، والطفل ساعتها بيكون احتياجه قليل. وفجاه على اليوم الثالث او الرابع الكميه دي بتزيد قوي، والطفل بيكون لسه احتياجه قليل، فمش بيقدر ياخد كل كمية اللبن اللي عند الأم، فبيحصل احتقان. وساعتها بنسمي الموضوع ده، أو يعني الاسم المتعارف عليه هو هجمة اللبن. وساعتها الطفل بيكون لسه صغير ان هو ياخد الكمية دي كلها، لانه لسه بيكون احتاجه قليل، فبيكون اللبن ده مش عارفة توديه فين، ومحتاجة حاجة تكون بتشفط اللبن ده وتديه للطفل وقت احتياجه. تاني سبب برضو تخليكي تشتري البريست بامب هو ان انت تكوني امرأة عاملة ورايحة الشغل كمان 4 شهور، او انك بتكوني محتاجة تكوني بتروحي مشاوير كتير وتسيبي الطفل مع حد وتديله اللبن بتاعك. تالت سبب يخليكي برضو تشتري البريست بامب هو بقى عكس السبب الاولاني، ان يكون اللبن قل فجأة. بيحصل الحاجات دي كتير في الاول، بالذات لو الطفل لسه متعلمش يرضع صح، عامل لاتش غلط. وده ممكن تتفرجي عليه في الفيديو اللي هتطلع عندك في الاي فوق، هحط لك فيها ازاي تعملي رضاعة صح، وازاي تخلي الطفل ياخد البريست كله وما يوجعكيش، ما يحصلش تشققات الحلمة، لان ده بيقلل اللبن وبيخلي الطفل ما يوجعك وقت الرضاعة. وبتحتاجي جهاز زي البريست بامب بقى ان هو يزود اللبن تاني، لانه بيكون وجعه اقل من وجع الرضاعة نفسها. في نفس الوقت كتر السحب بيخلي المخ يتنبه انه ينتج كمية اكتر، فيرجع اللبن يزيد وتقدري ترضعي طفلك بشكل مباشر تاني زي الاول. ولو عايزه تعرفي اهم واسرع الطرق ان تخلي فيها اللبن يزيد بشكل كبير في وقت قليل، استني الفيديو الجاي هنزلهولك، وهحط اللينك بتاعه في الديسكريبشن من تحت. رابع سبب برضو يخليكي ان انت تشتري البريست بامب لو لا قدر الله طفلك في الحضانه ومحتاجه ان هو يرضع منك، ومش هتقدري بشكل مباشر، فمحتاجه ان انت تشفطي له وتوديه اللبن للمستشفى. وبصراحه الوقت ده ما تستغنيش عن ان انت تعملي حاجه زي كده، لانها ضروريه قوي للطفل، لان اللبن بتاع الام فيه اجسام مضاده وخلايا مناعيه بتحميه في الفتره الاولانيه من اي امراض ممكن تجيله. فيفضل ان انت تشفطي اكتر حاجه ممكنه، وما تلجئيش بسرعه للبن الصناعي. عشان كده في الفيديو ده هقولك على خلاصة كل حاجة، الانواع، اللي تشتريه منين، وازاي تتعاملي مع الحاجات دي كلها، وتجربتي الشخصية مع الجهاز اللي جبته. فلو انت مهتمة بالموضوع ده كملي معايا الفيديو للاخر. اول جهاز بقى هو جهاز يشبه الزمارة كده، بيكون ليه راس لونها احمر وزي شافت كده. الجهاز ده اصلا مصمم للاستخدام مره واحده، ومثلا لو في احتقان او حاجه، واللبن اللي بيطلع منه ده مش مصمم ان هو يستخدمه الطفل، لان هي الجهاز ده مش معقم. وحاجه كمان، الجهاز ده مضر شويه علشان هو مش بيخرج الهواء، فبالتالي بيحصل زي دامج كده لانسجه البريست بتاعه الام. فبالتالي الجهاز ده احنا ممكن نقدر نقول عليه للامرجنسي، للطوارئ بس، هو مش مستخدم لان انا اطلع منه لبن اديه للطفل، لكن مستخدم لو انا مثلا محتاجه حاجه سريعه تلحقني مثلا، وعندي احتقان في البريست وعايزه اطلع اللبن بسرعه وما عنديش حلول تانية، وهو اكتر واحد متوفر فعلا في الصيدليه وسعره رخيص، فماشي ممكن الجا له مره. بس انا ما انصحش بيه استخدام كتير، وما انصحش ان اللبن اللي يطلع منه تستخدمي البيبي. تاني نوع بقى من انواع المضخات او شفاطات الثدي او البريست بامب، هي نوع يشبه كده جهاز الضغط، بيكون ليه يد بتقدري تدوسي عليه وبتشفطي منه اللبن. النوع ده للامانه هو ينفع تستخدمي اللبن وتقدميه للطفل، وكمان هو نوع مش بيعمل تأثير سلبي على أنسجة الأم والصدر بتاعها، إنما هو نوع مجهد وبياخد وقت طويل. فبرضه هو مش أنسب حاجة لو انت شخص هيطلع برا البيت كتير أو هتشتغل انت تعتمدي عليه. تالت نوع هو بريست بامب كده، بيكون ليه يد بتدوسي عليها والكون ده بيدخل جوه البريست وبتطلعي بالطريقه دي. النوع ده حلو
وسعره معقول، وفي انواع كتيره منه، يعني قصدي في براندات كتير نازله منه زي افنت وزي جرانديا وزي انواع كتيره قوي، وفي من الرخيص للغالي. للامانه هو كله ما بيختلفش عن بعضه كتير في الكواليتي بتاعته او في التاثير او الافاكاسي بتاعته. فعشان كده لو لقيتي من النوع ده وانت حابه تنفست فلوسك فيه، هاتي اكتر نوع بس مش بيوجع، لكن مش فارقه في الاسعار وكده، يعني ما تجيبيش اغلى حاجه، لان هو مش هيفرق اغلى حاجه عن ارخص حاجه في النوع ده كتير. فالنوع ده تقدري تعتمدي عليه، النوع كويس، تقدري ان انت اللبن اللي هتطلعيه منه تديه للطفل تقدري ان انت تعتمدي عليه، عشان هو بياخد مجهود ووقت بس مش كتير قوي، مش زي الانواع الاولانيه. وللامانه سعره برضو معقول شويه، نقدر ان احنا نجيبه. الجهاز بقى رقم 4 هو البريست بامب الالكتريك. الالكتريك بريست بامب ده في منه نوعين، نوع سنجل ونوع دبل. للامانه الالكتريك على بعضه هو احسن نوع، من جهه في كل النقط يكسب، من جهه مثلا المجهود والوقت اللي بتحتاجي ان انت تشفطي فيه اللبن، وكميه اللبن اللي بتطلع، وقله الوجع اللي بتحصل. بس مشكلته للامانه هي الفلوس، هو اعلى واحد في السعر. علشان كده هقولك ايه الاماكن ممكن تشتري منها، وايه الانواع اللي تكون اوفر شويه وممكن تشتريها. دلوقتي الفرق بين السنجل والدبل، السنجل ده بيعتمد على ان هو يشفط من بريست واحد، الدبل طبعا الاتنين في نفس الوقت، عشان كده طبعا الاتنين بيوفر وقت ومجهود كمان اكتر واكتر. النوع ده بالذات في منه اختلافات كتيره، في نوع اسمه سبكترا، ميدالا، افنت، وفي جرانديا، وفي اكتر من كده كمان. في وجهه نظري دي اكتر حاجه ممكن تحطي فيها فلوسك وانت مطمنه ان انت بتحطيها في حاجه فعلا هتفيدك، مش لازم تلتزمي بحاجه معينه، شوفي الانسب ليكي حسب البادجت. دلوقتي انا عشان اقول لكم على البريست بامب اللي عندي، هي نوعها جرانديا السنجل. كل الانواع سواء جرانديا او غيرها فيها الاوبشنز اللي انا هوريها لك دلوقتي ده الجهاز اللي عندي، ولو عايزه اكلمك عنه بكل التفاصيل، بكل القطع اللي جايه فيه ومعاه، قولي لي ان انا اكتبي لي في التعليقات، يعني لو محتاجه الفيديو ده اعمله فيديو لوحده. دلوقتي الجهاز جاي ان هو ليه كون، الكون ده اللي بتحط فيه البريست. في انواع من البريست بامب غير الجرانديا بيبقى فيه مقاسات من الكونز دي حسب المقاس بتاعك. بس النوع ده لان هو مقاس واحد، احيانا في ناس بتشتكي من ان هو مقاس واحد بيوجع او كده في وقت الشفط. ففي نصيحه كده او تريك بسيطه ممكن تعمليها تقلل شويه من الوجع ده في البدايه بالذات، لانه في وقت الاحتقان بيكون اكتر وقت البريست بيوجع فيه في اثناء السحب، سواء الطفل بيرضع منه او من البريست. ان انت تجيبي نقطه زيت زيتون وتحطيها على النبل في وقت الرضاعه، بحيث انه الفريكشن او الاحتكاك بتاع النبل جوه الكون ده ما يوجعكيش قوي. دلوقتي ده بيكون شكله بيتحط على البريست زي ما قلتلك، وده الجهاز اللي بيتوصل بيه، بنحط السلك ده هنا، والجهاز ده نفسه اللي بيركب على الفيشة. دلوقتي اي نوع سواء جراندي او غيره بيكون فيه مودين للشفط، شفط سريع زي الطفل، هو بيحاول اي جهاز شفاط للثدي هو بيحاول يسيميوليت او يقلد طريقه الطفل دلوقتي انت بترضعيه، هو في الاول بيكون جعان، فعاده بيشفط بسرعه قوي وشفطات مش عميقه. بعدين بعد ما يهدى شويه يبتدي يشبع شويه، بيبتدي يشفط بعمق اكتر ووقت اطول. فبالتالي الاجهزه دي بتعمل نفس الفكره، فيها تو مودز، مود في الاول بيشفط مش عميق وبسرعه، وده بيعمل لك انت مساج بحيث انه ما تتوجعيش، وبعد كده بيقوم يقلب على مود تاني. المود ده بيكون وقته شفطاته ابطا بس بعمق اكتر. كمان ممكن تتحكمي فيه في قوه الشفط ده، يعني ممكن تتحكمي في المود الاولاني والمود الثاني، انت عايزه تزودي قوه الشفط او تقلليها حسب قدره استحمالك طبعا للحاجه زي كده. وعموما هو فعلا جهاز لطيف، فعلا ممكن تستخدميه، وبعد ما تخلصي كمان انت مش هتحطي فلوسك في الارض، ليتر اون ممكن تحطيه وتعرضيه للبيع. فانا شايفه ان هو حاجه كويسه قوي لو انت ام عامله، او لو ام بتخرجي كتير، او بتعتمدي انه الطفل يرضع اثناء ما انت مش معاه يعني. فبالتالي هو فعلا حاجه كويسه قوي. هقول كده نبذه سريعه عن ازاي تعقمي الجهاز ده. هو اي ببرونه او اي حاجه بتدخل بق الطفل هو لازم تتعقم بان احنا بنغلي، سواء عندك جهاز تعقيم تمام، لو مش عندك بتغلي شويه ميه، والميه دي مش بتفضلي حطها على النار وتحطي البلاستيك فيها، لا هو المفروض تقفلي خلاص النار وتحطي فيها بعد ما هي خلاص غلت، تحطي فيها الحاجه اللي هتعقميها فيها لمده 10 دقايق، ما تطولش عن كده. الجهاز ده هو اللي بتعقميه طبعا. الحاجه اللي بتدخل في الكهرباء او اي حاجه جزء جنب الكهرباء ما تجيش جنبه خالص، الجهاز ده بس هو اللي بتعقميه. ومن رايي كمان ما تخلوش مغلي قوي، تخفي يعني بعد ما يبرد شويه بتفكي كل اجزائها زي البوتل نفسها، ودي كان جايه معاها ببرونه برده ممكن تديها للطفل وبرده تعقميها البوتل نفسها. وده الفلتر برده بتفكيه، وبتفكي الكون اللي هو بيدخل جوه البريست،
هو عباره عن جزء بلاستيك وجزء سيليكون، كل اجزائها بتفككيها وبتحطيها في الميه لمده 10 دقايق وتطلعيها. من رايي لما تيجي تشتري، دي نصيحه يعني للشراء في اي نوع من انواع اللي فاتت دي، سواء النوع ده او غيره، دوري دايما اونلاين وقارنيها بالصيدليات، لان اغلب الصيدليات بتكون اغلى، وفي برضو محلات المستلزمات الطبيه زي القصر العيني او زي اللي قدام الدمرداش، الاماكن دي دايما بتكون فيها ارخص. ولو مش قادره على كل ده والسعر برضو عالي عليكي، لان الوقت ده فيه تعويمات كتير طبعا، فممكن ان انت تلجئي لزبابي جراج. ده الامهات فيه اللي استخدمت حاجه مثلا استخدام قليل او حاجه بحالتها، بتبيعها وتعرضها للبيع بسعر ابسط شويه، تقدري تشتريها منهم وان انت تستخدميها بعد التعقيم طبعا. في الفيديو الجاي بقى هقولك ازاي تخزني اللبن وتستخدميه لاطول فتره ممكنه، وازاي تخزنيه سواء في الثلاجه او في الفريزر، وتخزنيه في ايه. فاستنيني الفيديو الجاي، ولو دي اول مره تشوفيني على القناه ما تنسيش تشتركي فيها، وما تنسيش لو الفيديو عجبك تدوسي لايك، وتستنيني الفيديوهات الجايه.